السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم النهار كامل وانا كنقلب في تيك توك، كيطلع لي عرس نارين بيوتي، عرس نارين بيوتي. قلت علاش لا ما نديرش معكم فيديو نشوفوا الاطلالات اللي لبسوها الناس في العرس. الصراحة الاطلالات معظم ديالها كانت زوينة بزاف، خصوصا الاطلاله ديال العروس اللي هي نارين بيوتي اللي عجبتني بزاف بزاف بزاف، وحتى المكياج جا معها زوين، جات بحال شي princesse، اكيد 10 على 10. من بعد غادي نجيو للسيدرا. الصراحة هو اللون شوية كان ظالمها، ولكن هاد ال dress فايته شايفاه كانت لبساتو نارين في العرس ديال شيرو. الصراحة هو ال dress زوين بزاف، ولكن كنت كنظن كون لبسات اللون الزرق كان غيجي معاها زوين. الصراحة عجبني بزاف زوين، وحتى شيرين بيوتي لبسات نفس اللبسه، يعني نفس ال design، غير هو اللون مختلف. الصراحة ديال شيرين عجبني اللون ديالو اكثر، خصوصا واقيلا شيرين اختارته على قبل الشعر، حيت شعرها شوية brunette وجا معاها زوين، يعني تبارك الله عليهم ثلاثهم جاو غزالين. ودابا غادي ندوزو لشهد. الصراحة اللبس ديال هاد البنت كيعجبني بزاف، ورغم انه دايرة حجاب كتعرف تلبس مزيان وكتبقى في le terme ديال الاحترام. جا معاها اللبس 9 على 10، الصراحة لبستها زوين. غندوزو لهاد المشهورة، واقيلا سميتها نوها نبيل، صراحة ما تنعرفهاش بزاف، كطلع ليا غير في التيك توك. الصراحة اللبسه ديالتها زوينة، عجبتني ال dress ديالها وجا معاها زوين المكياج، حتى بنتها حتى هي كانت لابسه زوين الصراحة، وجاي اللبس العمر ديالها. اللبسه 10 على 10 حيت عجبتني بزاف، وهو كيبان لك داك الورد اللي جاي هكا الفوق في شكل، ولكن زوينة الصراحة اللبسه ديالتها زوينة. شمس الفارس ديما كتلبس زوين وكيعجبني اللبس ديالها، ولكن هاد اللبسه بشكل الصراحة ما جاتش معاها وكلشي كيهضر، يعني كان بامكانها تلبس احسن منها. الصراحة اللبسه ما عجبتنيش، وكل واحد والذوق ديالو. اسو الصراحة عرفت تلبس هاد المرة، لابسه dress خفيفة ظريفة هكا زوينة، جات معاها هكا كتبان classe الصراحة، والمكياج حتى هو زوين وقيلا دارتو راسها. المهم كلشي زوين 10 على 10. شهد مرت خو نارين الصراحة اللبسه جات زوينة بزاف وجات معاها بزاف. غنمشيو لبيسان اسماعيل، اللبسه ديالتها زوينة بزاف والمكياج زوين والشعر حتى هو زوين، الصراحة عجبتني بزاف. الصراحة باش نكون صريحه، اللي عجبتني بزاف هادشي كامل هي اللبسه ديال البنين. عرفت كيفاش تلبس هاد المرة، واللبسه زوينة بزاف، يعني جات معاها المكياج والشعر جات كتحمق 10 على 10. يارا عزيز الصراحة اللبسه ديالتها عجبتني بزاف، هكا simple انيقه. صراحة هي البنت كتعرف تلبس، الشعر دارتو راسها، المكياج دارتو راسها. وهنا غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. صراحة هادو هما اللي كنتبعهم اللي كيعجبوني. كانوا بزاف ديال الناس حضروا، العرس كان زوين، كلشي كان زوين. كانوا بلاصة جوج بلايص ديال العرس، في الاول ملي كتدخل العروسة ديك البلاصة اللي حدا البحر، البلاصة ديال العرس الثانية كانت زوينة، كلشي داز زوين. الله يتمم لها على خير والله يعطيك الوحدة ما تمنات. سلامه.